الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته، والحمد لله الذي ذل كل شيء لعزته، والحمد لله الذي خضع كل شيء لملكه، والحمد لله الذي استسلم كل شيء لقدرته. الحمد لله الذي لا ينسى من ذكره، الحمد لله الذي لا ينسى من ذكره، الحمد لله الذي لا ينسى من ذكره، الحمد لله الذي لا يخيب من رجاه، والحمد لله الذي من توكل عليه كفاه، والحمد لله الذي من وثق به لم يكله إلى غيره، والحمد لله الذي يجزي بالإحسان إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا، والحمد لله الذي يجزي بالصبر نجاة، والحمد لله الذي يكشف ضرنا بعد كربنا، والحمد لله الذي هو ثقتنا حين تسوء ظنوننا بأعمالنا، والحمد لله هو رجاؤنا حين تنقطع الحيل منا. بسم الله بسم الله بسم الله تبطل كل عين وحسد، اللهم خرج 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 كل عين وحسد، اللهم اصرف كل داء عن الروح والجسد، اللهم خرج كل عين، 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 اللهم خرج كل عين من حيث دخلت، اللهم خرج كل عين من حيث دخلت، اللهم خرج كل عين من حيث دخلت، اللهم اذهب حر العين، اللهم اذهب حر العين، اللهم اذهب حر العين، اللهم اذهب حر العين، اللهم اذهب حرارة العيون، اللهم اذهب حرارة العيون، اللهم اذهب حرارة العيون، اللهم اذهب حرارة العيون، اللهم اذهب حر العين، اللهم اذهب حر العين وبردها ووصبها وحسدها، اللهم خرج العين وحرها، اللهم خرج العين وبردها، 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 اللهم خرج العين وبردها، اللهم خرج العين ووصبها، اللهم خرج العين وبصبها، اللهم خرج العين وحسدها، اللهم خرج العين وحسدها، اللهم خرج العين وحسدها، اللهم بطل تأثير العين والحسد، اللهم بطل تأثير العين والحسد، اللهم بطل تأثير العين والحسد،
اللهم ابطل تأثير العين والحسد. اللهم خرج كل عين قاتلة. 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 اللهم خرج كل عين ممرضة. اللهم خرج كل عين ممرضة. اللهم خرج كل عين ممرضة. اللهم خرج كل عين قاصدة. اللهم خرج كل عين قاصدة. اللهم خرج كل عين لامة. اللهم خرج كل عين لامة. اللهم خرج العيون اللامة. اللهم خرج العيون اللامة. اللهم خرج كل عين قديمة. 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 اللهم خرج كل عين جديدة. اللهم خرج كل عين جديدة. اللهم خرج كل عين جديدة. اللهم خرج كل عين معجبة. اللهم خرج كل عين معجبة. اللهم خرج كل عين معجبة. اللهم خرج كل عين متعجبة. اللهم خرج كل عين متعجبة. اللهم خرج كل عين متغجبة. اللهم خرج كل عين نظرت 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 وما بركت. اللهم خرج كل عين نظرت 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 وما بركت. اللهم خرج كل عين نظرت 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 وحسدت. اللهم خرج كل عين. اللهم خرج كل عين. اللهم خرج كل عين. اللهم خرج كل عين. اللهم خرج كل عين بالزينة أعجبت وتعجبت. اللهم خرج كل عين. اللهم خرج كل عين ونفس. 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 اللهم خرج كل عين ونفس تمنت واشتهت. اللهم خرج كل عين. اللهم خرج كل عين نظرت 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 واستحسنت وركزت وتمعنت. اللهم خرج كل عين ونظرا. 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 أمرضت وعطلت. أمرضت وعطلت. أمرضت وعطلت. أمرضت وعطلت. اللهم خرج كل عين ونظرا. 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 تكررت وما بركت. تكررت وما بركت. اللهم خرج كل عين وحسد. اللهم خرج كل عين وحسد. اللهم خرج كل عين وحسد. اللهم خرج كل عين وحسد.
اللهم خرج كل عين وحسد، اللهم خرج كل عين وحسد، من الصغر لازمت، من الصغر لازمت، من الصغر لازمت، من الصغر سكنت، من الصغر سكنت وفي الكبر أمرضت، من الصغر سكنت وفي الكبر أمرضت، من الصغر سكنت وفي الكبر أوجعت، من الصغر سكنت وفي الكبر أوجعت، من الصغر سكنت وفي الكبر عطلت، من الصغر سكنت وفي الكبر عطلت. عين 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 حاسدة حاقدة، عين حاسدة حاقدة، عين حاسدة حاقدة، عين حاسدة حاقدة. اللهم خرج كل عين حاسدة حاقدة، اللهم خرج كل عين حاسدة حاقدة، اللهم خرج كل عين حاسدة حاقدة. وكل نفس خبيثة، وكل نفس خبيثة، وكل نفس خبيثة، وكل نفس خبيثة مبغضة لزوال النعم تمنت. اللهم خرج كل عين حارة، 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 اللهم خرج كل عين أورثت حرارة في الجسد، أورثت حرارة في الجسد أو برودة في الجسد. اللهم خرج كل عين، اللهم خرج كل عين، اللهم اذهب حرارة العيون والحسد، اللهم اذهب حرارة العيون والحسد، اللهم اذهب حرارة العيون والحسد، اللهم اذهب حرارة العيون، اللهم اذهب حرارة العيون، اللهم اذهب حرارة العيون، اللهم اذهب حرارة العيون وبردها من كل الجسد، اللهم اذهب حرارة العيون وبردها من كل الجسد، اللهم اذهب حرارة العيون وبردها من كل الجسد، اللهم اذهب ما حل ببأسها من تعب وألم ومرض ونكد. اللهم خرج كل عين معجبة بالزينة والجمال، اللهم خرج كل عين معجبة بالزينة والجمال، اللهم خرج كل عين معجبة بالزينة والجمال والجاه والمال، والجاه والمال، والجاه والمال، والجاه والمال. اللهم خرج كل عين معجبة بالسيارة، اللهم خرج كل عين، عين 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 حاسدة الرأس استقرت، اللهم خرج كل عين حاسدة الرأس استقرت، اللهم خرج كل عين حاسدة الرأس، الرأس، الرأس استقرت، اللهم خرج كل عين حاسدة الرأس استقرت، اللهم خرج كل عين، عين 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 في الرأس استقرت، اللهم خرج كل عين، اللهم خرج كل عين، اللهم خرج كل عين، اللهم خرج كل عين، اللهم خرج كل عين سكنت الرأس، سكنت الرأس، أمرضت الرأس،
أمرضت الرأس، أبردت الرأس، أبردت الرأس. عين عين حار في الرأس. عين عين أبردت الرأس. عين عين أثقلت الرأس. عين عين وسوست في الرأس. عين عين تسببت في الشقيقة. عين عين تسببت في الشقيقة. عين عين تسببت في الصداع والألم. عين عين تسببت في الصداع والألم. عين عين تسببت في الصداع والألم. عين سامة، عين سامة في الرأس. عين حارة في الرأس. عين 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 معجبة في الرأس. عين عين أصابت الرأس. عين عين حارة في فروة الرأس. عين عين حارة في جلد الرأس. عين عين في الناصية، في الناصية، في الناصية، في الناصية، في ناصية الرأس. عين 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 في ناصية الرأس. عين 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 أصابت الرأس. عين عين أثقلت الرأس. عين عين خفية في الرأس. عين عين أثقلت في الرأس. عين عين أبردت الرأس. عين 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 في الرأس أصابت. بسم الله تخرج كل عين أصابت الرأس. اللهم خرج كل عين أصابت الرأس. اللهم خرج كل عين أصابت الرأس. اللهم خرج كل عين حاسدة في الرأس. اللهم خرج كل عين حاسدة في الرأس. اللهم خرج كل عين استقرت في الرأس وللشعر أسقطت وأتلفت. اللهم خرج كل عين معجبة في حاسدة في الوجه أصابت لزينة ولجمال الوجه غيرت. اللهم خرج كل عين. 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 عين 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 أصابت في الجمال غيرت الجمال شوهت الجمال غيرت الجمال شوهت الجمال. عين عين أصابت في القوى. عين عين أصابت في الحركة والنشاط. عين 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 أصابت جمالا فشوهت. أصابت شعرا فأسقطت. أصابت جسدا فأمرضت. عين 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 قوية. اللهم خرج كل عين قوية. اللهم خرج كل عين قوية من القريبات قوية. من القريبات قوية. من القريبات قوية. من القريبات قوية. من الجيران قوية. من الجيران قوية. من الجارات قوية. من الجارات قوية. من الجارات قوية. من الصديقات قوية. من الصديقات قوية. من الأصدقاء قوية. من الأصدقاء قوية. من الأصدقاء قوية. من الأقارب قوية. من الأقارب قوية. من الأقارب قوية. من الأقارب قوية. من الناس قوية. اللهم خرج عيون الناس. اللهم خرج عيون الناس. عين عين
في العينين استقرت، عين في العينين استقرت، عين في العينين استقرت. بسم الله تخرج كل عين أصابت العينين، بسم الله تخرج كل عين في العينين سكنت. اللهم خرج كل عين أصابت العينين، عين أصابت العينين، عين سكنت العينين، عين أمرضت العينين، عين أمرضت العينين. بسم الله تخرج كل عين. اللهم خرج كل عين، اللهم خرج كل عين أوجعت العينين، اللهم خرج كل عين أوجعت العينين، اللهم خرج كل عين أضعفت العينين، اللهم خرج كل عين في عروق العينين، اللهم خرج كل عين في نور العينين، اللهم خرج كل عين، اللهم خرج كل عين في شبكة العينين، اللهم خرج كل عين في العينين سكنت، اللهم خرج كل عين أورثت الضباب في العينين، اللهم خرج كل عين أورثت الألم في العينين، اللهم خرج كل عين أصابت بتقلص العينين، اللهم خرج كل عين حجبت العينين، اللهم خرج كل عين سكنت العينين، اللهم خرج كل عين أورثت الدمع في العينين، اللهم خرج كل عين أورثت الألم في العينين، اللهم خرج كل عين نظرت وما بركت، اللهم خرج كل عين على جمال العينين، اللهم خرج كل عين عين في العينين، عين في العينين، عين في العينين، عين في العينين، اللهم خرج كل عين، اللهم خرج كل عين معجبة في العينين، اللهم خرج كل عين معجبة وحاسدة في العينين، اللهم خرج كل عين معجبة وحاسدة في العينين، اللهم خرج كل عين معجبة وحاسدة في العينين، اللهم خرج كل عين استقرت في العينين، اللهم خرج كل عين معجبة وحاسدة أصابت الفم والأسنان، أصابت الفم والأسنان وللسان وللكلام عطلت، وللكلام عطلت، وللكلام عطلت. اللهم خرج كل عين، اللهم خرج كل عين معجبة وحاسدة أصابت العقول، أصابت العقول والأذهان وأورثت النسيان والخمول. اللهم خرج كل عين، اللهم خرج كل عين، اللهم خرج كل عين معجبة وحاسدة أصابت في القوة، أصابت في القوة والنشاط والهمة والحركة وعلى الأعصاب والعظام وسائر القوة أثرت. اللهم خرج وابطل كل عين سببت أمراضا نفسية وعضوية وأرهقت. اللهم خرج كل عين بالروح امتزجت، وكل عين صغيرة وكبيرة لكل شيء شملت. اللهم اشفنا من كل عين وحسب، اللهم اشفهم من كل عين وحسب، اللهم اشفهم من كل عين وحسب، اللهم اشفهم من كل عين وحسب. بوصف الحاسب وبنفس السامع للوصف أثرت. اللهم خرج عيون الناس، اللهم خرج عيون الأقارب، اللهم خرج عيون المعارف، اللهم خرج عيون الأصدقاء، اللهم خرج عيون الجيران والجارات، اللهم خرج أعين وأنفس وحسد الجان، اللهم خرج كل عين من الرجال والنساء
والنساء أو من الصغار والأطفال أصابت، اللهم خرج كل عين من الرجال والنساء أو من الصغار والأطفال أصابت، اللهم خرج كل عين في العلم أصابت، اللهم خرج كل عين في الذكاء والفطنة والحكمة، اللهم خرج كل عين وحسب في سداد الرأي وفي الفهم وحسن الاستنباط وحسن الاستيعاب وجمال الخطب والإلقاء والتفوق، اللهم خرج كل عين وحسب في سرعة الحفظ وقوة الحفظ وسرعة الإجابة وحسن الخط وسرعة الكتابة اللهم خرج كل عين في العبادات والطاعات، اللهم خرج كل عين في العبادات والطاعات، اللهم خرج كل عين أصابت في الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر أو في سبيل الدعوة أو في الصلاة والخشوع والصيام والنوافل والخشوع وتلاوة القرآن وحفظ القرآن وترتيل وتجويد القرآن وجمال الصوت بالقرآن والصدقة والإحسان وبر الوالدين وصلة الأرحام، اللهم خرج كل عين في حسن الخلق والأخلاق أصابت، اللهم خرج كل عين في الأدب والعفة والشرف والطهر والنقاء والتستر والحجاب، اللهم خرج كل عين في حسن التربية وحسن المعاملة أصابت، أو في دفع السيئة بالتي هي أحسن، أو في قوة الشخصية، اللهم خرج كل عين أصابت بزينة البيوت وجمال الآثار، اللهم خرج كل عين وحسن في البيوت استقرت، اللهم خرج كل عين في زينة البيت وجمال البيت وكبر البيت أصابت، اللهم خرج كل عين أصابت الأزواج، اللهم خرج كل عين أصابت الأزواج، اللهم خرج كل عين وحسن أصابت الأزواج في سعادتهم وهنائهم ومودتهم ورحمتهم واستقرارهم وهدوئهم، اللهم خرج كل عين فرقت وشتتت وباعدت، اللهم خرج كل عين في الأبناء والبنات بتربيتهم وزينتهم وجمالهم ومهاراتهم وقدراتهم، اللهم خرج ما أصابهم في تفوقهم ودراستهم، اللهم خرج ما أصابهم في صحتهم وقوتهم ونشاطهم، اللهم خرج كل عين في الحمل والولادة أو في سهولة الحمل وسهولة الوضع وسهولة الرضاع أصابت، اللهم خرج كل عين أسقطت أجنة، اللهم خرج كل عين قوية أسقطت كل جنين، اللهم خرج كل عين سببت الإسقاط، اللهم خرج كل عين في الرزق والتجارة أو في الغنى وسعة الرزق والمكسب أصابت، اللهم خرج كل عين عن العمل صدت، اللهم خرج كل عين عن العمل عطلت، اللهم خرج كل عين عن العمل صدت، اللهم خرج كل عين عن العمل عطلت، اللهم خرج كل عين عن العمل صدت، اللهم خرج كل عين عن العمل عطلت، اللهم خرج كل عين عن العمل صدت، اللهم خرج كل عين عن العمل عطلت، اللهم خرج كل عين ونظرا، اللهم خرج كل عين ونظرا، اللهم خرج كل عين ونظر قاتلا، اللهم خرج كل عين ونظر قاتلا، اللهم خرج كل عين ونظر قاتلا، اللهم خرج كل عين سممت، اللهم خرج كل عين
اللهم فرج كل عين، اللهم شققها تشقيقا وفككها تفكيكا. اللهم زلزل العيون، زلزل العيون من الأسد. اللهم زلزل كل عين، زلزل كل عين. اللهم اشفهم من كل العيون. اللهم ابطل عنهم تأثير العيون والحسد، واصرف عنهم أذى العيون. اللهم اكفنا شر شياطين العين والحسد. اللهم إنا نعوذ بك من شياطين العين والحسد. اللهم اكفناهم بما شئت يا حي يا قيوم، برحمتك نستغيث من كل الحسد ومن كل العيون. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن سهلا. اللهم رد البصر على من نظر، والحسد على من حسد. اللهم دمر كل حاسد وحاسدا. اللهم دمر كل حاسد وحاسدا. اللهم دمر كل حاسد وحاسدا، وساحر وساحرة، وشيطان وشيطانا، وظالم وظالما. اللهم اخرج العيون والحسد بإذن الله. بسم الله تخرج